تعنا يهبلي مشتر قصري تيلي بالروم كمي مغيار يخلو فلما ناي موبايل داتا يولعو بمقصال تيليبر سوبر اب بمخفات يقصلو زبل يسقطو بمقصال مشتر قصروم يأتو مفلي زبل يسقطو مشتر قصري يغيرو زبل يسقطو ب127 استل أخلهم مشتر قصري أبناي مجمرتا صندوق يصحفو بمقصال أو وشتخال أي صندوق ناي بعلوم حدوش مشتر قصري أتو نمرق غاز ناي بعلوم مشتر قصر داقيمام أب سالساي صندوق بمصحف يرقا قصو زبل يسقطو أما وداتا مشتر قصروم بزتساخ عكونات سلز غيرو ناي صحف ملغتي كاب 127 كبصحوم يو نمسكن